مرحبا بكم من جديد. كما شفتي الماتش اللي جمع بين المنتخب السويدي والجزائري، النتيجة 4-3. أنا نشوف الناس ما عجبهاش الحال. بصراحة أنا عجبني الحال. علاش؟ parce que بينا بلي الخلل الكبير في الفريق الوطني بعض اللاعبين خاصة في الدفاع والكبار في العمر هادو، كيما محرز، كيما بونجاح، كيما خاصة عيسى ماندي. ماندي راه هذا ضعيف بزاف، هذا ماندي. أيضا بنزية، لاعبين ضعاف. بينتنا بلي عندنا فريق ضعيف دفاعيا، أيضا بعض اللاعبين. وأيضا حاجة ثانية، رجوع الفريق الوطني، retour مليح داروا.